اضطريت ساير للرجال. اخر النهار ما فيني وقف بوشهم كلهم لحالي، هي اسمها حيوانه مو حكمه. بس انت عبدو العربجي يلي ما حدا بيقدر يوقف بوشه، صح؟ يا سيدي صح، بس كمان مالي متضايق من القصة، لأنه عدم المؤاخذة خلي هالمساكين يستفيدوا لهم بكم ذهبة من عيلتك. هيك صار الحكي. إيه هيك صار الحكي. إذا ما عجبك احكي. لا والله ما عجبني، وانت اليوم قدرت تحميها لبدور، بس أنا رح روق وبعرف شغلي معها كتير منيح، إذا مو اليوم بكرة قطع بت. لك شفت لك حسن كيف بطلت تميز الصح من الخطأ؟ بدور ما عملت هيك بأخوك إلا مشان تطالعه من هون وتنفذه. عمي بدك تدافع عنها دافع، بس بضمير، يعني ما تواخذني بلا الحركات اللف والدوران وتعمل اياها ملاك نازل من السما. حسن ضبوا لسانك، أنا لا بلف ولا بدور، ولو كنت بلف وبدور ما كنت لقيتني هون.